بالنسبة للشريعة أو أمور ثانية. أبو نصير يقول المرشحين في الانتخابات ينطون فلوس. على أي حال المرشح اللي ينطي فلوس يوزع فلوس هذا لابد أن يرشح إلى جهنم، مو يرشح إلى مجلس النواب. هذا لازم على أي حال إحنا نعتبر هذا إنسان يشتري ضمائر الناس ويشتري أصوات الناس حتى يغري الناس، وهذا إنسان على أي حال لابد أن لا يوثق به ولا ينتخب بأي شكل من الأشكال، بأي شكل من الأشكال لا ينتخب. زين هاي الفلوس ينطيناها شنو؟ بعض الفقهاء في النجف، بعض الفقهاء قالوا ما في إشكال، أخذ الفلوس والعب عليه، يعني لا حسب لا حرمة له. بعض الفقهاء يقول أنه أولا لا تأخذ منه الفلوس، لا تعرض نفسك إلى هذا المال أصلا، لا تدخل معه ولا تتعامل معه، لأن التعامل مع هؤلاء تعامل مع الشيطان.